السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. الفيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا الدوزيام تيب دو فيشي اللي هما لي فيشي ديليمون ولا لي فيشي تيبي. alors واش هو ان فيشي d'éléments. Les fichiers d'éléments sont des fichiers qui regroupent des éléments de même type. يعني فيه un fichier d'éléments فيه un groupe d'éléments و les éléments كامل هادو sont de même type. Le type d'élément peut être un type simple. يقدر يكون type simple par exemple un entier un réel. ويقدر يكون un enregistrement ولا un tableau etc. donc يقدر يكون حاجة simple كما يقدر يكون حاجة structurée شوية complexe. Nous avons vu précédemment un exemple de fichier de type integer. يعني شفنا من قبل في les exemples ولا في les vidéos précédentes شفنا un fichier d'entier هذاك اللي فيه les valeurs entières. donc كيفاش نديكلاريو un fichier d'éléments. d'abord نكريو le type تاعنا اللي هو par exemple في l'exemple هذا un type étudiant de type enregistrement. t étudiant égale record فيه le nom وفيه le prénom وفيه l'âge. كيفاش نديكلاريو ان فيشي ديليمون؟ نكتبو اف فايل اوف لو تيب تاعنا باغ اكزومبل فايل اوف تي اتيديون هذا سي ان فيشي دو ديتيديون. اف اي فايل اوف انتيجر تسمى اف اي راهو فيشي دو دونتيي. نديكلاريو ان انريجسترمون تي اتيديون نسميوه ثاني او هذا باش نستعملوه في لي زيكزامبل. كيفاش نقراو ان اليمون من ان فيشي ديليمون؟ نديرو ريد اف او. D'accord. Donc, lit un élément dans F. On ne fait jamais de read-align. ما تصلحش read-align في fichier d'éléments parce que ماناش في fichier texte. read-align نخدموه بها في fichier texte ما نخدموش بها في fichier d'éléments. On utilise la fonction boolean EOF end of file pour tester la fin du fichier. نقدروا نستعملوا end of file la fonction end of file على les fichiers d'éléments. تسمى تصلح مع fichier d'éléments ومع fichier texte. بصح read-align ما تصلحش مع فيشي ديليمون تصلح غير مع فيشي تكست. ليكريتور كيفاش نكتبو ان اليمون او ان فيشي ديليمون اف نديرو رايت اف او. بيان سور ما نستعملوش رايت الان باسكو ماناش في فيشي تكست. اكزامبل دونك نشوفو ان اكزامبل تاع ان فيشي ديليمون. ليكزامبل هذا واش فيه؟ c'est un programme qui remplit un fichier par des enregistrements des étudiants puis recherche sur un étudiant dans le fichier. تما راح نهزو ان فيشي ديتيديون نعمروه بلي étudiants ومن بعد نريشيرشيو ان étudiant في لو فيشي هذا. دونك واش نحتاجو؟ اول حاجه نديكلاريو لو تيب étudiant هذاك اللي شفناه هذا وين. دونك نعاودو نديكلاريو حنايا ومن بعد نديكلاريو لي فاريابل. يا على بالكم في الباسكال ولا في الالغوريثميك نديكلاريو لي تيب قبل لي فاريابل. دونك نديكلاريو لي تيب تاعنا هنا عندنا تيب واحد هو تي étudiant ومن بعد نديكلاريو لي فاريابل. عندنا اف ان فيشي d'étudiant file of t étudiant. عندنا e و er c'est des variables de type t étudiant c'est des enregistrements. وعندنا rep c'est un caractère وعندنا trv c'est un boolean. اول حاجه نديروها بيان سور هي لا ليزون ما بين لو فيشي تاعنا اي لو فيشي اللي راه في الديسك دير. دونك نديرو assign f مع ان فيشي اللي راه في الديسك دير باغ اكزومبل f etude.dat. نديرو rewrite f. rewrite f واش دير؟ تفتح لو فيشي f اون écriture ومن بعد نديرو ان بوكل. لا بوكل تاعنا واش نديرو فيها؟ ريبيتي جوسكا نقراو لو كاركتير ان ولا نقراو كاركتير ان ماجيسكول ولا ان مينيسكول. واش نديرو داخل لا بوكل هذه؟ نقراو لو نون ومن بعد نقراو لو برينون ومن بعد نقراو لاج ونكتبوهم في لو فيشي. كيفاش نقراو لو نون؟ نكتبو الميساج في ليكرون دوني لو نون ومن بعد نديرو ريدالان او بوان نون. ريدالان او بوان نون نقراو لو نون تاع لونجسترمون او ومن بعد دوني لو برينون هذا ميساج نافيشيو في ليكرون ومن بعد نديرو ريدالان او بوان برينون نافيشيو البرينون في لونجسترمون او. وكيف لاج دوني لاج ريدالان او بوان اج. دونك هنا نكونو قرينا لو نون لو برينون و لاج تاع لا فاريابل او. دونك نكتبو او في الفيشي تاعنا اف. دونك نديرو رايت اف او. كيف هنا ما تنساوش ما ديروش رايت الان نديرو رايت اف او. رايت الان ما تصلحش مع فيشي ديليمون. ومن بعد نكتبو لوتيليزاتور ان ميساج نقولو له voulez-vous ajouter un autre étudiant ونديرو له y/n يعني اكتب لنا y اذا كان يس واكتب لنا n اذا كان نو
ومن بعد نقراو راب هذه، نقراو لا فاريابل راب ريدالن راب. اذا كان راب ايكال ان ماجيسكول ولا ان مينيسكول نخرجوا من لا بوكل هذه اللي تقرا وتكتب في لو فيشي اف. اذا كان ما كتب ايكراكت ما كتبش ان، المهم ما يكتبش ان. اذا ما كتبش نو ما كتبش ان نزيدو نقراو ونزيدو نكتبو في لو فيشي تاعنا. كي نخرجوا من لا بوكل نكونوا صاي عمرنا لو فيشي تاعنا بدي زونجسترمون دو تيب étudiant. دوكا واش نديرو؟ نحوسو نريشيرشيو ان إليمون ولا ان étudiant في لو فيشي هذا. دونك راح نحتاجو نديرو لا ليكتور تاع لو فيشي. وباش نقراو لو فيشي لازم نفتحوه اون ليكتور. كيفاش نفتحوه اون ليكتور؟ نديرو ريسيت اف ولا فاريابل تي ار في هي اختصار تاع تروف نينيسياليزيوها افولس، يعني مازال ما لقيناش ليتيديون اللي رانا نحوسو عليه. دوكا واش نقولوا له نافيشيو ميساج دوني لي زانفورماسيون دو ليتيديون كو فو فولي تروفي، يعني شكون هو ليتيديون اللي راك تحوس عليه. هذا ميساج لوتيليزاتور. واش نديرو؟ نقراو او ار اللي هو ليليمون ا ريشيرشي. نقراو او ار بوان نون، نقراو او ار بوان برينون، ونقراو او ار بوان اج. بيان سور نافيشيو ثاني ميساج لوتيليزاتور باش يفهم واش راح يكتب. كي نقراو ليليمون تاعنا او ار نروحو نريشيرشيوه في لو فيشي. كيفاش نريشيرشيوه في لو فيشي؟ نباركوريو لو فيشي تاعنا من الديبي لا فان. كيفاش نباركوريو ان طابلو؟ نديرو باردون ماشي ان طابلو، كيفاش نباركوريو ان فيشي؟ نديرو طونكو اوني با في لا فان، تما وايل نوت اند اوف فايل، طونكو مازال ما لحقناش لا فان تاع لو فيشي نحوسو عليه في لو طابلو. هنا زدنا كونديسيون واحده اخرى اند تي ار في ايكال فولس، يعني طونكو مازال ما لحقناش لا فان ومازال ما لقيناهش. وكيفاش نخرجوا في وكيفاش نخرجوا من لا بوكل؟ نخرجوا من لا بوكل كي نلحقوا لا فان تاع لو فيشي ولا نلقاو ليليمون تاعنا. داكور. دونك واش نديرو؟ نباركوريو لو فيشي من الديبي لا فان. اشاك فوا واش نديرو؟ نقراو ليليمون اللي رانا فيه، تما باسكو نباركوريو من الاول للاخر، نقراو الاول ومن بعد الثاني ومن بعد الثالث اكسيتيرا. نقراو ان إليمون ريد اف او ومن بعد نكومباريو او مع او ار. وكتاش نقولوا باللي رانا لقينا ليليمون اللي رانا نحوسو عليه؟ كي نلقاو لو نون تاع ليليمون او ار اللي رانا نحوسو عليه ايكال ليليمون لو نون تاع ليليمون اللي قريناه او، والبرينون ايكال برينون ولاج ايكال لاج. تما نتيستيو اسكو او بوان نون ايكال او ار بوان نون اي او بوان برينون ايكال او ار بوان برينون اي او بوان اج ايكال او ار بوان اج. اذا كان لا كونديسيون هذو كامل فري ذن تي ار في ايكال ترو، تما تروف رانا لقيناه. نديرو تروف ايكال ترو تما لقيناه. اذا كان ما لقيناش هاد لا كونديسيون فري تما مازال ما لقيناهش. نكملو كيما قلت لكم نخرجوا من لا بوكل كي يولي تروف ايكال ترو تما لقيناه، ولا اندو فايل تولي ترو تما لحقنا لا فان تاع لو فيشي. كي نخرجوا من لا بوكل هنايا نتستيو اف تي ار في ايكال ترو تما لقيناه رايت لان ليتيديون اكزيست، سينون رايت لان ليتيديون اكزيست با. سينون صافي دير ما لقيناهش بصح لحقنا لا فان تاع الفيشي. دونك l'étudiant هذا n'existe pas في لو فيشي. دونك نقولوا l'étudiant n'existe pas نافيشيوه ميساج. ومن بعد نديرو كلاوز اف لازم نغلقوا لو فيشي، ومن بعد نديرو ريدالان باش ليتيديون باش لوتيليزاتور يقدر يشوف لي ميساج قبل ما يتقفل لو بروغرام. من بعد هو يدير نيمبورت كال توش اسباس ولا اونطري ولا اي حاجه يتقفل لو بروغرام. دونك فوالا هذا هو ليكزومبل تاع lecture et écriture في un fichier d'éléments. Donc نشوفوا dernier point في الكور هذا على لي فيشي اللي هو l'accès par position. On peut accéder à un élément directement par son numéro. Le premier a pour numéro 0, le second 1, le troisième 2, etc. تسمى كيما لي طابلو. خيف لي طابلو l'élément الاول نديس تاعو 0 وهكذا. كيفاش ناكسيديو؟ نستعملوا لا بروسيدور سيك. سيك نعطيو لها entre parenthèses la variable d'appel ou la position. Cela s'appelle l'accès direct à un fichier, contrairement à l'accès séquentiel qui consiste à parcourir toutes les informations précédentes celles qu'on cherche. وش هو الفرق ما بين l'accès direct و l'accès séquentiel؟ l'accès séquentiel كيما درنا هذا وين في لي فيشي هنايا لا بوكل هذه هذا راهو accès séquentiel نباركوريو الطابلو تاعنا من الاول للاخر. داكور ونريشيرشيو ماشي هنا هنايا وايل نوت اند اوف فايل. هنا هذا ستاناكسي سيكونسيال قاعدين نباركوريو طابلو تاعنا من الاول للاخر. بصح لاكسي ديريكت نمدو لا بوزيسيون تاع ليليمون اللي نحوسو عليه. داكور. دونك هذا هو الفرق بين سيكونسيال و ديريكت. ملاحظه برك لا فونكسيون هذه سيك ني با اوتيليزابل افيك دي تكست. في لي فيشي تكست ما نقدروش ناكسيديو بار بوزيسيون.
ناكسيديو بار بوزيسيون في لي فيشي ديليمون باسكو شاك اليمون عنده بوزيسيون، كاين الاول كاين الثاني كاين الثالث ايتترا. بصح في لي فيشي لا ما نقدرش نقولوا هذا اليمون الاول هذا اليمون الثاني. عندنا تكست يقدر يكون فيه اي حاجه، ماهوش اذا حبيتو ماهوش ستركتوري ماهوش منظم، بصح ان فيشي ديليمون منظم، عندك لونجسترومون الاول لونجسترومون الثاني لونجسترومون الثالث وهكذا. داكور فوالا دونك هذا هو لو كور على لي فيشي. جيسبر تكونوا فهمتوه، واذا كش ما عندكم دي كيستيون ولا تقدروا تخليهم لي في لي كومونتير. بون كوراج.